مدافعين اخطاء الحقيقه دفاعيه، ولو نشوف الكور وين تنلعب ناحيه حارس المرمى اليوناني في خط الدفاع توماس اورتو اللاعب الفرنسي، وبخريد نيلسون، وفي المقدمه يتواجد الفرنسي تيرو بالفانيلا رقم 9 واللاعب الايطالي انطونيو دي ناتالي. هذا علي عدنان، هذا الدولي العراقي علي الى هدفه رقم 200 مع نادي اودينيزي على مستوى الكالتشيو. كرة اللي وصلت الى انطونيو دي ناتالي، هذا دي ناتالي سدد، لكن كرة ثاني تشيريل تيرو اللاعب الفرنسي يضع الكرة في اللقطة الماضية في شباك سعود الخاطر وسط تصفيق حاضر. بني وافتتح في عام 1976 وكان حاضرا وشاهدا على مستوى الأندية القطرية، معسكر الإعدادي الأطول بالنسبة للأندية القطرية مع بداية هذا الموسم. لذلك من الطبيعي جدا بأن يكون هناك فارق إمكانيات ما بين لاعبين اودينيزي وما بين لاعبين نادي الجيش حقيقة، لكن ما نشاهده في 26 دقيقة بأن هنالك محاولة لمجاراة الأداء من خلال ما يقدم لاعبو نادي الجيش في هذا اللقاء، ومن خلال ما قدموه أيضا مع نادي أليسوند هنالك على مستوى مسابقة بطولة الدوري النرويجي لكرة القدم وفي البريمير ليج أو في الدوري النرويجي الممتاز. اللاعب مع نادي أليسوند، والآن هنا يأتي ليكون حاضرا مع نادي الجيش. إذن هو أحد العلامات المميزة، والرجل الذي سجل هدف زيكو بليل الأبيض زيكو. وبالمناسبة زيكو النادي الأوروبي الوحيد اللي لعب فيه واحترف فيه هو نادي أودينيزي في عام تاريخي نادي فلامينغو الإيطالي. الأسطورة البرازيلية الكبيرة زيكو بخروج واغنر من تشكيلة فريق نادي الجيش ودخول اللاعب راشيدوف في التشكيلة قبل نهاية. راشيدوف يبحث عن المرور، يلعب كرة لكن أيضا تغطية من علي عدنان في اللقطة الماضية، والكرة بعد ذلك تصل إلى خارج أرضية الملعب، المحاولة